عسلامتكم. اليوم باش نصلحوا اكزرسيس اللي جا في باك مات 2019 نتاع سيكسيون ايكونومي جيستيون. هذا سي ليكزرسيس 1 اللي جا في الباك هذا ويحكي على ماتريس. دونك كيما تنجموا تشوفوا عطاونا معناتها في لينونسي 3 ماتريس، لا ماتريس A ou la matrice B ou la matrice identité d'ordre 3 اللي هي I3. Donc la première question, c'est de calculer le déterminant de A. Donc je نحسبوا le déterminant de A et déduire que la matrice est inversible. Donc déjà قبل ما نبداو نخدموا déjà نحاولوا نخمموا شويه في la question. اللي يحب يحط pause باش يحاول يخدم l'exercice وحده ينجم يحط pause ويخدم على روح. Donc déjà le premier élément اللي عطاوه لنا هو معناتها قال لنا calcul déterminant de A et en déduire que la matrice est inversible. Donc اول حاجه لازمنا نعرفوا وقتاش une matrice est inversible. Une matrice est inversible وقت الديترمينون نتاعها différent de 0. وقت الديترمينون il est différent de 0 وقتها la matrice est inversible. Donc avec علاش طلب منا باش نحسبوا الديترمينون قبل ومن بعد قال لنا on déduire que la matrice est inversible. Donc نتعداو ونبداو نخدموا في la première question petit a. نبداو نحسبوا الديترمينون نتاعنا. جيت عملت انا دونك حطيت الماتريس نتاعي عاودت كتبتها كيف ما هي وحطيتها فوق نحط بارونتيز حطيت دو بار. كي نحط دو بار معناتها قاعد نحسب في الديترمينون خاطر كان نحط بارونتيز بركا ça veut dire que c'est la matrice ماني قاعد نعمل في حد شيء. مثلا نحط entre deux barres pour dire que je suis en train de calculer le déterminant. كيفاش باش نحسبوا الديترمينون؟ فات نجي قدام السطر الاولاني نحط بلس، نجي قدام السطر الثاني نحط موان والسطر الثالث نحط بلس. هذه نعملوها معناتها نستعملوها كي باش نكالكول الديترمينون دو ماتريس كاري دوردر 3. كيفاش نعرفوا دوردر 3 بيان سور معناتها فيها 3 ليني و 3 كولون، مش معناتها كاري معناتها قد الليني قد الكولون. دونك باش نحسبوا الديترمينون واش نعملوا؟ عندنا البلس لهنا والكاتر لهنا نجيو نكتبوها كيف ما هي بلس 4. دونك 4 نشطب على الكولون اللي فيها الكاتر والليني اللي فيها الكاتر. شو يقعد لي؟ يقعد لي موان 1 5 و 1 موان 3. نجي نكتبهم كيف ما هما لهنا. من بعد اش نعمل؟ نتعدى للليني اللي من بعدها. دونك قلنا عندنا بلس و موان و بلس. الليني اللي من بعدها اش عندي موان 3. نجي نكتبها كيف ما هي موان 3 لهنا. نشطب على الكولون اللي فيها الموان 3 على اللي فيها 3 والليني اللي فيها 3 باش يقعد لي موان 2 و 6 و 1 و موان 3. دونك نكتبها كيف ما هي موان 2 و 6 و 1 و موان 3. دونك نتعدى توا اخيرا للاخرانيه. دونك كيف ما قلنا لهنا بلس و موان و بلس. دونك كاش عندي لهنا؟ عندي بلس موان 1 هيك بلس موان 1. دونك باش تطلع لي موان 1 نكتبها كيف ما هي موان 1 ونشطب على الكولون اللي فيها الموان 1 والليني اللي فيها الموان 1. شنو باش يقعد لي؟ باش يقعدوا لي هذوما الموان 2 و 6 والموان 5. نكتبهم كيف ما هما الموان 2 و 6 والموان 1 و 5. من بعد هيك نبدا نحسب على روحي. كيفاش باش نحسبهم؟ فات شفتوا لهنا كيف ما قلت لكم لهنا شوفوا واش حطيت دو بار. اش معناتها باش نحسب ديترمينون كيف لهنا حطيت دو بار معناتها باش نحسب ديترمينون. لهنا كيف حطيت دو بار معناتها باش نحسب ديترمينون. دونك اش نجي نعمل؟ نحسب الديترمينون نتاع كل وحده. كيفاش باش نحسب الديترمينون نتاع كل وحده؟ الكاتر تقعد كيف ما هي بيان سور مش تمس ونحسب الديترمينون نتاعها. الديترمينون نتاعها هو هكا نخدمو هكا. دونك الترم الاولاني فوا الترم اللي مقابله على الدياغونال الا الترم هذا فوا الترم اللي مقابله. دونك سي موان 1 فوا موان 3 اللي هي باش تعطيني 3 موان 1 فوا 5 اللي هي باش تعطيني 5. كيف اللي من بعدها الترم الاولاني يقعد كيف ما هو موان 3 ونجي نعمل هكا وهكا. دونك موان 2 فوا موان 3 باش تعطيني 6 موان 1 فوا 6 باش تعطيني 6. الترم اللي من بعده موان 1 باش تقعد هي موان 1 فوا شنو هو ديترمينون هذا وهذا. دونك موان 2 فوا 5 باش تعطيني موان 10 موان 1 فوا 6 باش تعطيني بلس 6 خاطر موان باغ موان باش تولي لي بلس. دونك هذا الكالكول بارسيال. دونك من بعد نبدا نخدم. عندك 4 فوا 3 موان 5 تولي لي 4 فوا موان 2. 6 موان 6 باش تولي لي 0 والموان 10 بلس 6 باش تولي لي موان 4. دونك باش تولي لي 4 فوا موان 2 اللي هي موان 8 موان 3 فوا 0 باش تتنحى موان 1 فوا موان 4 باش تولي لي بلس 4. دونك الديترمينون il est égal à موان 4. توا هذه الخدمه كملت معناتها حسبنا الديترمينون. باغ كونطخ حبيت نوريكم حاجه اخرى. اللي فما طريقه اخرى باش تحسب بها الديترمينون. لو برانسيب اي لو ميم سوف كو في عوض باش نخدم على لي لين باش نولي نخدم على لي كولون. نجي نحط بلس وموان و بلس ونعمل نفس الحاجه. دونك بلس 4 الاولانيه تقعد كيف ما 4 نشطب هكا ونشطب هكا وناخذ الديترمينون نتاع هذه.
كتبتو لهنا عاودتو كيف ما هو. كيف دونك قلنا هذه قدامها موان 2 باش تولي لنا بلس 2 نشطب هكا ونشطب هكا وناخذ اللي قعد اللي هو 3 موان 1 و 5 موان 3 ونكتبهم لهنا. واخيرا هذا قدامها بلس دونك بلس 6 ونشطبوا معناتها على الليني والكولون اللي فيهم 6 باش تقعد لنا 3 موان 1 موان 1 اللي هما عاود كتبتهم لهنا كيف ما هما. دونك جو ديفلوب لي كالكول كالعاده نحسب الديترمينون تاعي تو نعرف نحسب الديترمينون تاع ماتريس دوردر درو. دونك هذا فوا هذا موان الاخر فوا الاخر دونك 4 فوا 3 موان فوا 1 موان 1 فوا موان 3 اللي هي 3 موان 1 فوا 5 اللي هي 5 ونكمل هكاك ونكمل حساباتي على روحي في الاخر نلقى موان 4 هاكا لو ميم ريزولتا. دونك نجم نخدم على لي ليني كيما نجم نخدم على لي كولون. لو بلوز امبورطون نعرف الميثود ونعرف انه لي سيني سون انترني معناتها بلس موان بلس. دونك في الاخر لقينا un déterminant qui est égal à moins 4 نقولوا le déterminant il est égal à moins 4 ou moins 4 bien sûr est différent de 0. donc conclusion la matrice est inversible. هكا نكونوا جاوبنا على petit 1 petit a ونتعداو توا للبيتي بي. البيتي بي اش قال لنا؟ قال لنا calculer la matrice A fois B moins 2i3 A fois B moins 2i3 puis déduire la matrice inverse de A. دونك ديجا كيما العاده قبل ما نبداو نجاوبوا على السؤال نخمو فيه شويه. هو اش طلب مني باش نحسب A fois B moins 2i3 et on déduire que la matrice inverse de A. كيفاش باش تطلع معناتها كيفاش باش نحسبوا الحكايه هذه باش تطلع لنا الماتريس انفيرس دو A. en fait c'est très simple. شنو حاجه نعرفوها على الماتريس انفيرس؟ نعرفوا اللي البرودوي نتاع لا ماتريس et sa matrice inverse est égal à la matrice identité. كيبدا عندك A تضربها في A moins 1 باش تلقى l'identité la matrice identité. Donc normalement اللي طلب مني باش نحسبوا هذايا A fois B moins 2i3 باش نلقاه égal l'identité والا باش نلقاها عدد multiplié par la matrice identité باش نجم نستنتج منها الانفيرس دو A. سينو كي باش تجيني اي حاجه اخرى مانيش باش نجم نستنتج الانفيرس دو A. دونك ديجا انا قبل ما نبدا نخدم ديجا عارف روحي شنو هو الريزولتا نتاع لو برودوي نتاع A fois B moins 2i3 عارفها باش تطلع يا ليدونتيتي يا 2 fois ليدونتيتي يا 3 fois ليدونتيتي يا 1 demi ليدونتيتي المهم عدد fois ليدونتيتي. دونك فوالا نبداو نخدموا على رواحنا الكيستيون اللي من بعد. نبداو دونك نحسبوا الماتريس اللي البرودوي اللي طلب منا باش نحسبوا. هاكا عاودت كتبت لي ماتريس لهنا باش يقعدوا قدامنا باش نجموا نتبعوا. اش عملت؟ بديت نحسب في بي موان 2 زي 3 قبل ومن بعد باش نضربها في الأ. دونك هذه البي موان 2 زي 3 دونك هذه البي عاودتها كيف ما لهنا هكا كيما تنجموا تشوفوا هذه هي البي هي لهنا عاودتها كيف ما هي. جيت عملت موان 2 فوا لي 3 هذه لي 3 دونك نقلت لي 3 كيف ما هي وبديت نحسب. دونك كي بديت نحسب خليت البي كيف ما هي ما مسيتهاش وجي ملتيبلي cette matrice par 2 اللي هي l'identité. Donc bien sûr la multiplication d'une matrice par un scalaire هو تضرب chaque terme في الماتريس تضربه في السكالير هذاك. دونك انا ضربت par moins 2 دونك باش نجي بارتو سامحني ضربت باغ 2 دونك باش نجي بارتو نضرب باغ 2 دونك باش تولي عندي دياغونال 2 2 2 و لي تيرم الاخرين باش يقعدوا لنا دي زيرو. من بعد ما كتبت دونك هذيا ولات عندي البي وهذيا 2 زي 3 دونك باش نطرحهم من بعضهم. كيفاش نطرحوا دو ماتريس من بعضهم؟ ان فيت نطرح تيرم تيرم. دونك 3 موان 2 باش تعطيني 1 0 موان 0 باش تعطيني 0 2 موان 0 باش تعطيني 2 ونكمل هكاك موان 2 موان 0 باش تعطيني موان 2 الخ الخ الخ. دونك هذا نكونوا حسبنا معناتها لا ماتريس B moins 2 زي 3. من بعد باش نتعداو نعملوا لو برودوي دو لا ماتريس A par la matrice obtenue en faisant B moins 2 زي 3. دونك جيت عاودت كتبت لا ماتريس A كيف ما هي نقلتها لهنا وجيت كتبت لا ماتريس B moins 2 زي 3 دونك حسبتها لهنا هيا لهنا مكتوبه. دونك جيت عاودت نقلتها لهنا باش نعمل لو برودوي نتاعي. قبل ما نحسبوا البرودوي نتاع لي دو ماتريس نفكركم كيفاش نحسبوا البرودوي دو ماتريس بصفه عامه. دونك انا بيرسونيلمون نخير الميثود هذه كي نجي نحسب البرودوي دو ماتريس نكتب الماتريس الاولى لهنا ونطلع على الفوق ونكتب الماتريس الثانيه. دونك هذوما لي دو ماتريس كو جو في ملتيبليي يعني هذوما لي دو ماتريس هذوما. دونك والريزولتا نجي نكتبو لهنا. وانتو تفهموا علاش جو بريفير نكتب هكا. فما عباد يكتبوا معناتها الماتريس الاولى باش نفهم الماتريس الثانيه ونحط لك ايكال ويكتب لك الماتريس الثالث. انا جو بريفير نخدم بالميثود هذه. علاش يا سيدك؟
En fait, على خاطر كي تجي باش نحسب شنو en fait le terme C11 شنو باش يطلع terme C11 en fait c'est le produit terme à terme نتاع الكولون اللي فيها ال C11 والليني اللي فيها C11 هاك باش تفهموني. دونك كي نجي نشوف ال C11 لهنا دونك هي le produit de cette ligne là مع cette colonne là le produit terme à terme بالوحدة بالوحدة. كيفاش البرودوي بالوحدة بالوحدة يتخدم؟ نجي en fait نضرب ال 111 نضربها في ال B11 ونزيدها ال 112 نضربها في ال B21 ونزيدها ال 113 نضربها في ال B31. دونك هكا تتخدم. بيان سور معناتها بور شاك تيرم باغ اكزومبل كي باش نحسب هذايا نجي نعمل هو الليني هذايا فوا الكولون هذايا. ناخو ان اوتر اكزومبل باغ اكزومبل باش ناخو الترم هذايا سي 32 كيفاش باش نحسبو؟ باش ناخو الليني اللي موجود فيها سي 32 والكولوني اللي موجود فيها سي 32. دونك الريزلتا شنو باش يطلع؟ باش يطلع معناتها باش نضرب هذا في هذا ونزيدو هذا في هذا ونزيدو هذا في هذا. هذايا الترم هذايا باش يطلع نتاع الماتريس. دونك كل ترم في الماتريس باش يطلع البرودوي دون ليني اي دون كولون ترم ا ترم. دونك توا من بعد ما عملنا رابيل كيفاش نحسبوا لو برودوي دون ماتريس نرجعوا معناتها ليزيرسيس نتاعنا ونعملوا لو برودوي نتاع لي دو ماتريس هذوما. دونك كيما قلت لكم باش نضرب بون لاني ما عملتش الكتيبه اللي عملتها بكري معناتها ما طلعتش الماتريس الفوقانيه خاطر باش نربح اسباس فيكو على البي سي. مي كي تبداو على الوراق من المستحسن الماتريس هذيا طلعوها تكتبوها الفوق باش تنجموا تحسبوا دو مانيير اسهل. دونك كيفاش نعمل؟ باش نعمل لي تيرم ليني تيرم تيرم ليني وكولون تيرم تيرم. دونك باش نضرب ال 4 فوا 1 بلس موان 2 fois moins 2, donc avec 4 fois 1, plus moins 2 fois moins 2, plus 6 fois moins 1, اللي هي plus 6 fois moins 1. هذا الترم الأولاني متاع الماتريس. الترم الثاني على الليني الأولانية كيفاش باش نحسبو؟ باش نحسبو هو دونك الليني الأولانية والكولون الثانية. دونك 4 fois 0 plus moins 2 fois 3 plus 6 fois 1. اوكي هو نكمل بالليني بالترم بالترم حتى يكشي نكمل نعمل البرودوي نتاعي. حاجه مهمه سوبوندون اللي نحبكم تركزوا معاها. انا من بعد ما نكتب الماتريس نتاعي سو سيت فورمولا كيفاش نجم نثبت اللي اون فيت ما عملتش غلطه كالكو بار في الكتيبه. ها اون فيت شنو شفت هذايا 4 موان 2 6 اون فيت لهنا باش نلقاها هي 4 وموان 2 و6 وباش نلقاها في السطر اللي من بعده في الكولون اللي من بعده 4 وموان 2 و6 وباش نلقاها في الكولون اللي من بعده 4 موان 2 و6. الليني الثانية باش نلقاها لهنا هاي 3 و موان 1 و 5 كيف كيف 3 و موان 1 و 5 3 و موان 1 و 5. والليني الاخرانية باش نلقاها لهنا موان 1 و 1 و موان 3 موان 1 و موان 3 و موان 1 و 1 و موان 3. هذا بالنسبة للليني. دونك كي نراها هكا كي نراها نفسها قاعدين معناتها قاعدة تتعاود لهنا ولهنا ولهنا سي بون ديجا معناتها شطر الخدمة صحيح. توا قاعدة الماتريس الثانية. الماتريس الثانية هما لي تيرم نتاعها اللي لازم نلقاهم. دونك عندي 1 موان 2 موان 1 هاهي ال 1 هاهي الموان 2 وهاهي الموان 1 اللي من بعدها 0 3 1 هاهي 0 هاهي 3 وهاهي ال 1 واللي من بعدها 2 1 موان 1 هاهي 2 هاهي ال 1 وهاهي الموان 1. دونك هكا نجم نكون متاكد لي انا كي عاودت كتبت كي عملت لي برودوي نتاعي خدمت لي برودوي نتاعي بالصحيح ما عملتش غلطه ما غلطتش في سيني خاطر تنجم تغلط فاسيلمون في سيني باش تثبت اللي قاعد تخدم فيه صحيح. وننصحكم ديما معناتها كي تبداو تخدموا بالمرحله بالمرحله مش لازم الزربه حتى ولو انتم طيارات في الكالكول مونتال ولا حاجه سي با لا بين باش تجري سي با لا بين باش تنجم تحب تربح سكوند من بعد راسلك اكزرسيس كامل تعاود فيه على خاطر لقيت ريزلتا غلط خاطر كالكو بار نسيت موان ولا في عرفت تحط موان حطيت بلوس ولا الله اعلم ولا نسيت ترم باش تكتبوا ولا حكايه. دونك نحسبوا 4 فوا 1 باش تعطينا 4 موان 2 بار موان 2 باش تعطينا 4 دونك 4 بلس 4 8 8 موان 6 باش تعطينا 2 ainsi de suite. نحسبوا لي تيرم ان ان شنو باش نلقى اون فيت لا ماتريس هذه 2 2 2 اللي هي 2 فوا ليدونتيتي
avec 2 fois l'identité. Donc, كيف ما قلت لكم déjà vous remarquez le résultat déjà اللي قلت لكم رانا يا باش نلقاو l'identité يا باش نلقاو 2 fois l'identité ولا 3 fois l'identité عدد fois l'identité. علاش؟ على خاطر من بعد قالنا نديدويغ لا ماتريس انفيرسيبل وما نجم نحكي على ماتريس انفيرسيبل à partir de produits de deux matrices كان كو واحده منهم plutôt le produit نتاع الزوز يكون l'identité ولا عدد fois l'identité. Donc, là, je vais vous parler de la partie féminine de السؤال. حسبنا le produit des deux matrices. Donc, جينا حسبنا A fois B moins 2i3. Donc, c'est égal à 2 fois l'identité. Donc, en fait, شنو باش نعمل؟ باش نهز الاثنين هذيا وباش نهبطها لهنا باش نقسم معناتها باش نهز من غاديكا. Donc, باش تولي لي A fois 1 demi de B moins 2i3. C'est égal à i3. Donc, normalement, un demi باش تجي لهنا normalement. كي باش نقسم. Mais vu que c'est un scalaire في العدد معناتها عدد في لي ماتريس نجم نحطو وين ما نحب انا معناتها نجم نبقى ندخلو في اي بلاصه. دونك باش تطلع لي قلت لك دونك قلنا لي a fois 1 demi de b moins 2i3 باش تطلع لنا ليدونتيتي. اش معناتها الكلام هذايا؟ معناتها لا ماتريس اللي ملتيبليي بار a هذيا هي لا ماتريس انفيرس نتاع الA. كيف راهو شفتوا هذه هي الانفيرس نتاع هذه، اما زاد الA هي بيدها الانفيرس نتاع هذه الكل. معناتها بصفه عامه دو ماتريس ملتيبليي مع بعضهم يعطيوك i3 راهو معناتها كل واحده فيهم سي الانفيرس دو لوتر. Donc, la conclusion, la matrice inverse qui m'a dit madame A multiplié par la matrice heavy c'est égal à 3. Donc, heavy est l'inverse de A. Donc, A moins 1 c'est égal à 1 demi de B moins 2i3. Donc, A moins 1, ça va être égal à 1 demi B moins 2i3. Donc, juste à نقلتها وحطيتها لهنا. Et donc, دخلت ل 1 demi على les termes الكل. Donc, لقيت 1 demi 0 2 multiplié par 1 demi statique 1, ainsi de suite, avec la matrice inverse. وهكا نكونوا كملنا la question petit 1, petit b. نرجعوا l'énoncé ونقراو الكيسيون اللي من بعد. قال لك soit dans R au cube le système S 4x moins 2y plus 6z est égal à 1, 3x moins y plus 5z égale à 2, au moins x plus y moins 3z égale à 1. Le petit a, existe-t-il un réel alpha pour que le triplet alpha alpha 0 soit une solution de S et justifiez votre réponse. Donc, شنو هو طالب منا هو en fait؟ هو طالب منا قال لنا فماش نجموش نلقاو عدد الفا de telle sorte que كان نعوضوا الاكس بالالفا والاي بالالفا والزد بالزيرو ce alpha معناتها il vérifie هالسيستم هذايا معناتها il est solution تاع السيستم هذايا. دونك هذاك شنو باش نعملو احنا اون فيت؟ باش نعوضو الاكس بالالفا والاي بالالفا والزد بالزيرو ونشوفو شنو باش يعطينا السيستم. دونك كيما قلت لكم الفا 0 سوليسيون دو اس معناتها الكلام هذا معناتها نجي نعوض الالفا الاكس بالالفا والاي بالالفا والزد بالزيرو هاكا اكس الفا والاي الفا والزد زيرو هاكا. دونك اكس والزد نتاعك حطيت لكم الماتريس الفوق باش تتبعوا معايا. دونك السيستم الفوق الماتريس السيستم حطيت لكم فوق باش تتبعوا معايا. دونك فوالا دونك عوضت جوست الاكس بالالفا والاي بالالفا والزد بالزيرو. دونك بيان سور لي تيرم هذوما عاودت نقلتهم كيف ما هما لهنا. دونك اش عندنا؟ شو ولا عندنا 4 الفا موان 2 الفا اللي هي تساوي 2 الفا بلس 0 est égal à 1 donc c'est égal à 1. 3 الفا موان الفا اللي هي 2 الفا c'est égal à 2 و موان الفا بلس الفا اللي هي 0 c'est égal à 1. Donc, déjà, on a 0 égale à 1. Ça n'a pas de sens. C'est absurde. Donc, c'est absurde. C'est absurde. Le résultat est logique. 0 n'est pas égal à 1. Donc, déjà, je peux répondre à la question. Là où j'ai le triplé, 0 est égal à 1. Ce qui n'a pas de sens. Ce qui est absurde. Donc, maintenant, je vais quand même كملت حسبت. Donc, خرجت الالفا تطلع 1 demi
ولا هنا من الالفا لهنا تطلع ان دومي، ولا الفا قلنا لهنا تطلع 1. دونك جوست قسمت على 2 بارتو يمين ويسار. دونك 2 الفا سور 2 تعطيك الفا، و 1 سور 2 تعطيك ان دومي، ومن الشيره الاخرى 2 الفا سور 2 باش تعطيك الفا، و 2 باش تعطيك 1. وخليت 0 1 كيما هي 0 ايكال 1. دونك شنو نجي نلقى عندي دون بار 0 ايكال 1 هي سي ابسورد، دوطخ بار نلقى الفا الفا ايكال 1 والفا تساوي نص. ما تنجمش الفا تكون تساوي نص وتساوي 1 فرد واحد، ما تنجمش. دونك ça n'a pas de sens, c'est absurde. Donc ما تنجمش تكون فما un triplé alpha alpha 0 qui est solution de ce système. Donc j'ai une conclusion تاعي. Donc conclusion, il ne peut pas exister un réel alpha tel que le triplé alpha alpha 0 soit solution de S. علاش؟ على خاطر 0 est différent de 1 ولا انا لهنا لقيت 0 égale à 1. ولا نجم نقول علاش؟ على خاطر 1 est différent de 1 demi وانا لهنا لقيت alpha égale à 1 demi و alpha égale à 1. و bien sûr 1 est différent de 1 demi donc ما تنجمش تكون alpha égale à 1 demi فرد وقت. وهكا نكونوا جاوبنا على السؤال بتي 2 بتي تا. نعاودو نرجعو للانونسي نتاعنا ونقراو الكيسيون سويفونت اللي هي بتي 2 بتي بي. دونك اش طلب منا؟ قالنا مونطري كو ABC est solution de S si et seulement si la matrice A ou B ou C est égale à la matrice heavy fois la matrice 1 2 1. باهي ديجا نبداو نفهمو ABC est solution de S. معناتها ABC est solution نتاع السيستم هذايا. اش معناتها ABC سوليسيون نتاع السيستم هذايا؟ معناتها كي نعوض الاكس بالا والاي بالبي والزد بالسي باش يطلع الريزولتا صحيح. معناتها السيستم نتاعي il va être vérifié. دونك احنا باش نلوجو عليهم شنو هما لي فالور نتاع الا والفالور نتاع البي والفالور نتاع السي اللي كي نعوضوهم في السيستم نتاعي يطلع فاليد صحيح. دونك نبداو نخدمو على رواحنا. كيفاش باش نجاوبو على السؤال هذايا؟ اول حاجه ديجا اني كتبت لكم السيستم لهنا. وشنو باش نعملوا اون فيت باش نكتب ليكريتور ماتريسيال نتاع السيستم. باش نحط ليكريتور ماتريسيال نتاع السيستم. نفكركم باللي كل سيستم عنده اكريتور ماتريسيال. كيفاش باش نخدموها ليكريتور ماتريسيال؟ اون فيت عنده اون ماتريس سي اللي هي لا ماتريس دو سيستم اي اون ماتريس او كي هي لا ماتريس دي كونستانت. واش عندنا؟ دونك عندنا جينيرالمون سي فوا x fois la matrice x. La matrice x هي les inconnus نتاعنا x y z. C'est égal à e. هذه l'écriture matricielle. c fois x est égal à e. Donc la matrice e en fait هي هذه. هي la matrice e. ولا matrice c هي en fait la matrice اللي فيها les termes هذو. لهنا عندك 1 moins 1 plutôt سامحوني. لهنا moins 2 زاد. لهنا عندك 5. لهنا عندك moins 1 ولهنا عندك 1 ولهنا عندك 1 moins 3. دونك هذه لا ماتريس سي هكا ناخذوها. دونك كيف ما قلت لكم نجي ناخذ 4 و moins 2 و plus 6. ها هي 4 و moins 2 plus 6. 3 و moins 1 و 5. ها هي 3 و moins 1 و 5. وال moins 1 وال 1 وال moins 3. ها هي moins 1 وال 1 وال moins 3. هذه الماتريس سي اللي هي ماتريس دو سيستم. انا كتبتها سي على خاطر كنت نجم نكتبها ماتريس ا، ما هو ديجا استعمل الماتريس ا. دونك حاجه مهمه كي اون فوا لقيت الماتريس هذه فما حاجه لازمني نفيق بها، واللي هي معناتها بريسك في كل اكزامان تاع باك يبقى بيسالوكم سو جون دو كيستيون باش تلقاها ديما هكا. ان فيت لا ماتريس هذه اللي لقيتها سي با اون ماتريس كالكونك، سي اون ماتريس اللي هو ديجا عطاها لي في لينونسي. كي نرجع للينونسي ونشوف الماتريس ا نتاعي اللي عطاها لي نلقاها الماتريس هذه. فهمتوا؟ دونك اون فيت لا ماتريس سي طلعت سي لا ميم لا ماتريس ا. وديما في لي زيكزارسيس ولا في لي زيكزامان كو سوا باك ولا غيره ديما راهو باش يقول لك معناتها باش تعمل ريزوليسيون تاع سيستم ديما راك باش تلقى لا ماتريس نتاعك هي بيدها اون ماتريس اللي عطاها لك في الدوني. و اون بلوس دو سا باش تلقاها الماتريس اللي قال لك لوج على الانفيرس نتاعها. خاطر انت بور ريزودر ان سيستم باللي ماتريس لازمك تطلع الانفيرس دو لا ماتريس. دونك فما دي ميثود باش نطلعوا بهم لي انفيرس دو لا ماتريس كيما البيفوت غوس باغ اكزومبل ولا حاجه، مي سي دي ميثود كي سون اسي لونغ. دونك جينيرالمون هو il te guide باش تطلع انت الماتريس انفيرس، ومن بعد تبوز لو سيستم وتخرج انت الماتريس نتاعك. اون فوا عندك الماتريس نتاعك تطلع هي بيدها الماتريس اللي لوجتها على الانفيرس. دونك من بعد كي باش تعمل سوليوشن تعمل ريزوليسيون تاع السيستم نتاعك ماكش باش تحل الماتريس انفيرس ديجا حاضره ديجا حسبتها في ليكزارسيس اللي قبل.
دونك كيف ما قلت لك هذيك لا ماتريس سي طلعت هي بيدا لا ماتريس ا اللي عطاها لنا في لينونسي، والماتريس او كيف ما قلت لكم هي هذه 1 2 1 1 2 1. دونك نكتب الماتريس، نكتب ليكريتور ماتريسيال نتاعي. دونك ليكريتور ماتريسيال هي ا اكس فوا ا فوا اكس est égal à e، والاكس هي شنو هي؟ ان فيت لي زيكس والاي والزد، هذيك هي الاكس نتاعي. دونك ا فوا اكس est égal à e. اش نجي نعمل؟ دونك كومون on va résoudre le système؟ معناتها l'écriture هذيا elle est équivalente à x est égal à a moins 1 fois e. جيت عملت en fait جيت ضربت من هنا مشيره هذيا par a moins 1. donc a moins 1 fois a باش تعطيني l'identité fois x باش تعطيني الx، ومن هنا كيف كيف نضرب par a moins 1. donc a moins 1 fois e باش تعطيني a moins 1 fois e. بالطبيعه نحب نفكركم بحاجه، راهو كي نضربوا في لي ماتريس مش كيما في العداد، راهو كي نضرب باغ ا على اليسار لهنا لازمني لهنا نضرب باغ ا على اليسار، كان ضربت باغ حاجه على اليمين لازمني نجي لهنا نضرب على اليمين، لازمنا نضربوا باغ لو ميم سونس. ا فوا بي ني با ايغال ا بي فوا ا في لي ماتريس، في المات اي ا فوا بي ايغال ا بي فوا ا، 2 فوا 5 اللي هي 10 تساوي 5 فوا 2. في لي ماتريس لا، اون ماتريس ا فوا اون ماتريس بي ني با ايغال ا اون ماتريس بي فوا لا ماتريس ا. دونك نكملوا نحسبوا. دونك قلنا x est égal à 1 moins 1 fois e. هيا سيدك ال 1 moins 1 هذيا شنو هي؟ ال 1 moins 1 هذيا كنت تذكروا حسبناها في الاكزرسيس بوتي 2 سامحوني بوتي 1 بوتي بي، هذه هي ال 1 moins 1 طلعت لنا. دونك عاودت نقلتها من الاكزرسيس هذاك حطيتها ديريكتومون، وال e هي لهنا. دونك كونكلوزيون، وقتاش عندنا A et B C سون سوليوشن نتاع السيستم هذايا؟ وقت ال A الاكس نتاعي تكون ايجال A والواي نتاعي تكون ايجال B والزد نتاعي تكون ايجال C. دونك وقتاش؟ وقت كي ناخذ ليكريتور هذايا x ايجال A moins 1، دونك x ايجال هذا الكل. دونك شنو نجي نعمل؟ ناخذ الاكس نعوض الاكس باغ A والاي باغ B والزد باغ C est ايجال هذايا. دونك نعاود نفسر كان ما كنتش واضح. دونك وقتاش بصفة عامة x y z est solution؟ x y z est solution lorsqu'il vérifie أنه x اللي هي x y z c'est égal à ça. donc a et b c sont solution lorsqu'il vérifie a b c est égal à ça. وهكا نكونوا جاوبنا على السؤال هذا، ونتعداو السؤال اللي من بعده. نجيو دونك فينالمون للسؤال الاخراني واللي هو قالك ريزودغ الوغ دون ار او كوب لو سيستيم اس. دونك احنا كتبنا خلطنا ليكريتور هذايا اون فا ريزودغ. شنو باش نعملو بور ريزودغ؟ اون فيت باش نطلعو ال A وال B وال C. كيفاش نطلعو ال A وال B وال C؟ اون فيت اون فا فيغ تو سامبلومون لو برودوي نتاع الماتريس هذي هو البرودوي نتاع الماتريس هذي، اللي باش نلقاه في السطر الاول هو ال A، اللي باش نلقاه في السطر الثاني هو B، واللي باش نلقاه في السطر الثالث هو ال C. دونك نتعداو نخدمو. Donc, on a ABC est solution de S si et seulement si ABC c'est égal à le produit de ces deux matrices. Il y a une question juste les. Donc, en fait, tout simplement, je vais multiplier les matrices. Qui fait je multiplie les matrices, نضرب 1 demi fois 1 qui m'a warrit, comme plus 0 fois 2, donc 1 demi fois 1, plus 0 fois 2, plus 1 fois 1, plus 1 fois 1, اللي من بعد moins 1 fois 1, moins 1 fois 1, plus 3 demi fois 2, plus 3 demi fois 2, plus 1 demi fois 1, plus 1 demi fois 1, ainsi de suite نكمل. من بعد نحسب بيان سور، نعمل لي كالكول نتاعي في الاخر شنو باش نلقى الريزلتا هذا اللي هو 3 demi 5 demi 0. باهي قبل ما نعطي لا كونكلوزيون تاعي شنو نجي نعمل؟ شو معناتها 3 دومي 5 دومي 0؟ معناتها كي نعوض في السيستم هذايا الاكس باغ 3 دومي و 5 دومي و 0 باش تطلع السيستم فاليد. معناتها التريبلي هذا il va معناتها il vérifie le système. هاو كيفاش نثبتوا من الريزلتا نتاعنا. شنو نجيو نعملوا؟ نجي ناخذ دونك اكس لهنا نعوضها ب 3 دومي والاي ب 5 دومي والزد بالزيرو، في كل سطر نعمل نفس الحكايه ونشوف الريزلتا شنو باش يطلع. دونك شنو ناخذ 3 دومي fois 4 باش تطلع لي 6 ولهنا 2y donc 2 fois 5 demi باش تطلع لي 5 donc 6 moins 5 باش تطلع لي 1 وهذايا 0 6 fois 0 0 donc 1 plus 0 باش تطلع لي 1 donc c'est bon. نجي للسطر اللي من بعد واش نعمل 3 fois 3 demi 3 fois 3 demi باش تطلع لي 9 demi 9 demi moins y اللي هي 5 demi 9 demi moins 5 demi c'est égal à 4 demi 4 demi 4 على 2 هي 2 donc 2 plus 0 باش تطلع لي خاطر زاد 0 باش تطلع لي 2.
الطرف الثالث كيف 3 demi و 5 demi عندي دونك موان 3 demi بلس 5 demi هي بيدا 5 demi موان 3 demi اللي تطلع لي 2 demi 2 demi قداش تجي 2 على 2 تساوي 1 و1 الا 3 في الصفر دونك صفر 1 الا صفر باش تعطيني و1 دونك جو فيان دو فيريفيي اللي التريبلي اللي لقيتو il vérifie لو سيستيم نتاعي دونك نجم نكون متاكد اللي الريزولتا اللي لقيتو صحيح اللي انا كي عملت البرودوي نتاع لي ماتريس نتاعي ما غلطتش كيلكو بار في لي كالكول هذه سي اون ميثود دو فيريفيكاسيون دونك اش نجي نعمل من بعد نجي نعمل نكتب كونكلوزيون اس دون ار او كوب علاش دون ار او كوب على خاطر عندي un triplé donc dans R au cube كان جي عدد بركه نكتب S dans R donc S dans R au cube وبالله ركزوا معايا نكتب S dans R au cube نحل كروشي ونكتب التريبلي نتاعي جينيرالمون كي باش نكتب لي سوليسيون دون R شنو نعمل لي سوليسيون دون R par exemple R معناتها عندي عدد بركه نجي نعمل هكا 1 par exemple هذه السوليسيون الاولى ونحط بوان فيرغول ولا فيرغول السوليسيون الثانيه فيرغول سوليسيون الثالثه كان فما فيرغول سوليسيون اللي من بعدها انسي دو سويت هكا نحط لي سوليسيون تاعي كي يبدا اس دون ار كي يبدا اس دون ار او كاري اش نجي نعمل نجي نحل كروشي واش معناتها عندي دي دوبلي دونك نحط شاك دوبلي اونتر بارونتيز نكتب باغ اكزومبل 5 لهنا باغ اكزومبل كان جات عندي 5 و 3 لهنا كان جات عندي 6 باغ اكزومبل و 2 باغ اكزومبل كوم سوليسيون نحطها اون بارونتيز دونك شاك دوبلي نحطو entre parenthèses نحط بيناتهم بوان فيرغول دونك يبدا عندي تريبلي نجي نعمل هكا لي سوليسيون تاعي هذا تريبلي الاول هذا تريبلي الثاني كان فما تريبلي ثالث ورابع وخامس نحطهم كيف ونسكر الكروشيه نتاعي هكا نكتبوا لي سوليسيون تاعنا باللي ركزوا فيها هذيا ما تغلطوش فيها كان عندكم بليزيور سوليسيون دونك كل واحده باش تحطوها وحده اما كلهم اونتر كروشيه Donc voilà la conclusion تاعي S dans R au cube c'est égal le triplé NO 3 demi 5 demi et 0 وهكا نكونوا كملنا الكوريكسيون تاع ليكزارسيس الاولاني كيما نعاود نذكركم مره اخرى معناتها ليكزارسيس هذايا سيتي ليكزارسيس الاولاني في ليكزامان تاع المات تاع باك 2019 سيسيون برينسيبال تاع جميع الايكونومي والجيستيون سيكسيون ايكونومي جيستيون ان شاء الله تو بيانتو نعمل لكم فيديو اخرى pour résoudre le reste des exercices وان شاء الله تكونوا فهمتوني بالكدا وان شاء الله نكون نفعتكم كان عندكم دي كومونتير ولا تعليقات من اي نوع معناتها حاجه ما فهمتوهاش تحبوا تسالوا على حاجه فما ان اكزرسيس ولا حاجه تحبني نعاونكم عليه ولا نصلحوا لكم باش تفهموا ولا اي اكزرسيس معناتها عندكم معه مشكله تحبوني نعاونكم فيه تنجموا تخليوا لي دي كومونتير اللوطه بيان سور تعملوا زي ما تنساوش باش تبارطاجيو الفيديو هذايا مع اصحابكم تنجموا تنفعوا بها اصحابكم وتنفعوا بها حتى عباد اخرين اي عبد قاعد يحضر للباك بصفه عامه وبارتاجيوها باللي الفيديو خلي تنفعوا العباد وانا بيدي نشجع كي راه معناتها فما بارتاج وكل شيء نشجع باش نخدم دوطخ فيديو ونبارتاجيها معاكم وان شاء الله نكون معناتها ننفعكم اكثر في المستقبل ويعطيكم الصحه وكان كما قلت لكم عندكم اي كيستيون ولا اي تعليق نجموا تخليوها اللوطه